عليكم الغزالات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم كلها مزيان ان شاء الله. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده اللي غتكون زوينه بزاف. المهم بغيت نقول لكم بعدا مبروك عليكم رمضان. ما تدوش على عينيا، راني ما نعستش مزيان وعينيا منفوخين. المهم البنات كي قلت لكم كنتمنى دوزوا رمضان ديالكم بخير وعلى خير، وتكونوا بصحه جيده وكل شيء يكون مزيان ان شاء الله. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو اللي غنعطيكم فيه وصفات خفاف بالنسبه للبنات اللي ما تعرفوش يطيبوا، وبالنسبه للناس اللي كيبغيو شي حاجه بالزربه، شي حاجه اللي هكا فيت في غير تدخلي الكوزينه حتى تبقى لك نص ساعه المغرب ولا، وتوجدي شهيوه بسيطه وسهله ودغيا دغيا توجديها. المهم البنات اليوم غنبارطاجي معكم جوج ديال الحوايج ولا ثلاثه. المهم غنشوف شنو غندير، داكشي اللي درتو غنبارطاجيه معكم البنات. خليكم معايا مشوفين. المهم انا كنطول عليكم الغيبه، ما نكتبش، كنغيب على لاشين ديالي. عندي شي ظروف، المهم كنت مشغوله شويه داكشي باش كنت غابره. المهم نتمنىكم البنات من قلبي تدعموا لاشين ديالي المهم البنات نتمنىكم تبارطاجيو لاشين ديالي وتوريوها لعائلتكم وصحاباتكم وكاع الناس اللي كتعرفوا، باش هكا تكبر لاشين ديالي ويعطيني هادشي الحماس باش نزيد نعطيكم اكثر واكثر واكثر واكثر. انا راه البنات ما غنخبي عليكم حتى شي حاجه، داكشي كامل اللي كنعرف والحوايج كاملين اللي كندير في حياتي غادي نبارطاجيهم معكم وغنوريهم لكم وغنقول لكم كاع لي ديتاي على اي حاجه كنديرها في حياتي. كنتمنى من قلبي انكم تبارطاجيو القناه ديالي باش نزيد نطلعها ونزيد نخدم عليها حتى انا. يلا البنات خليكم معايا باش تشوفوا هاد الشهوات اللي غنصاوب معكم. وتهلاو في راسكم، ورمضان مبارك سعيد عليكم كاملين، ونتمنى لكم الله صيام مقبول لكم كاملين. تهلاو في راسكم، تهلاو في صحتكم، وماشي حيت رمضان ما تهلاوش في راسكم، تهلاو في راسكم ديما تكونوا منورين وديما تكونوا ناشطين. واخا تكونوا صايمين ماشي بنادم غير حيت صايم يكون مقلق ديما، ولا تكونوا ديما ناشطين وديما فرحانين ان شاء الله. كنتمنى لكم الخير من كل قلبي كاملين. اي واحد كيتابعني، اي واحد كيشوف هذا الفيديو ديالي كان صغير ولا كبير، كنتمنى لك الخير وكنتمنى لك السعاده من كل قلبي. ما تنساوش البنات تبارطاجيو القناه ديالي. يلا تهلاو في راسكم وبقاو معايا، انا غنوريكم داكشي اللي غنوجد للفطور ديالي. نسيت ما قلت لكم البنات واحد الحاجه، الا بغيتوني ندير لكم كيفاش تكوني زوينه بلا مكياج بحوايج طبيعيين في رمضان ويكون وجهك ديما منور وتكوني بحال بلاره، قولوها لي في لي كومونتير لتحت، وانا غندير معكم فيديو نقول لكم فيه شنو هما الحوايج اللي كندير باش كيبقى وجهي ما فيه لا فون دو تان لا حتى شي حاجه ومنور في رمضان، وتكون الصوره ديالكم زوينه. والبنات بغيت نهضر معكم حتى على واحد الحاجه على حساب داك الزيت اللي كنت درت معكم ديال زيت الفلفله والماء ديال الروز. والله البنات الا ما غاديش نقدر نوصف لكم شحال واعر شحال زوين، بزاف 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 بزاف. شوفوا البنات شعري انا ما بقيت كندير ليه لا بروشينغ لا حتى شي حاجه، وراه حتى كان مشى طاح ليا دابا ما دايره له لا بروشينغ ما منشفاه لا بسوشواغ لا حتى شي حاجه. من الدوش لهنا وانتم كتشوفوا لا بريونس ديال الماء الروز. شعره راه ما كانش فيه كاع اللون، حتى ما بقاش فيه اللون ولا باهت شاحف. دابا الحمد لله ما بقيت كندير ليه لا بروشينغ لا حتى شي حاجه، لا بلاك ما كنشفو ما حتى شي حاجه. من الدوش كنخليه ينشف طبيعي، كنعس به هكاك حتى كيصبح ناشف وكيصبح زوين وكيبري. شحال هادي راه ما يمكنش ليا ما نمشيش ندير بروشينغ. دابا والله العظيم ما بقيت مسوقه، وليت كندوش وكنخرج كنخليه حتى كينشف على راحته وبخير. كنت كنضل نحرق فيه النهار وما طال. دابا الحمد لله انا خليته كيرتاح ومنها يتعالج ومنها يقوى الحمد لله، راه بدا كينوض. وتبعوها البنات والله العظيم الا زوينه بزاف ديك الزيت، زوينه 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 بزاف. يلا خليتكم ما نطولش عليكم في الهضره، نمشيو ندوزو للطياب نوضوا الكوزينه راه مشى الحال. كي قلت لكم عندي هنايا جوج كيسان ديال الدقيق ديال كومبلي ديال القمح، محيده منه غير سميتها بعدا النخاله، محيده منه غير النخاله الغليظه. وعندي كاس ديال الفينو وكاس ديال الفورس. وغندير هنايا معلقه صغيره ديال الملحه، قياس معلقه صغيره ديال الملحه بحال هذا القياس.
وغادي ندير البنات معلقه كبيره ديال الخميره معجونه، وغندير 2 معالق كبار ديال الخميره البلديه. هانتوما كتشوفوا البنات، هذه هي الخميره البلديه، تتجي زوينه بزاف وصحيه. عرفتي الفوائد ديالها كثيره. هذه راه وكله بلديه، سميت هاد الشيء اللي كنصاوب سميتو ارخسيس. نزيد واحد شويه ديال الخميره بلديه، كتعجب ماما تكون كثيره. وغادي غندير البنات 2 معالق كبار ديال زيت العود. وغادي ندي هادشي البنات الماكينه يتعجن. غنزيد عليه 2 كيسان ديال الماء ديال دافي، وغادي ندي كلشي يتعجن ونرجع معكم نوريكم الطريقه ديالو البنات. خليكم معايا. من بعد ما تعجنات البنات العجينه كيكون القوام ديالها هو هذا، ما كتكونش كتلصق في اليد. هانتوما دابا راه عجنتها، غادي نحطها تخمر، غادي نديرها في شي حاجه تخمر، وغادي نعجن معكم العجينه الثانيه ديال الميني باغيت اللي عامر اللي كيجي خطير غزاله البنات. خليكم معايا. المهم الغزالات ديالي هنايا من بعد ما خلات ماما العجين ارتاحت مزيان. كانت قرصاتها كريسات كبار، بغينا نديرهم كبار حيت هما تيجيو بلديين. انا عجنت لها العجينه وهي اللي غتعرف تكرسها. هنايا عندنا الزبده مذوبه مع زيت العود، زيت البلديه، ما كنديروش زيت الروميه باش يبقى هادشي صحي وطبيعي. صافي هانتوما كتشوفوا كيفاش كتلوها بحال الطريقه ديال الملوي، هو كيجي مخمر ملوي. نتوما كتشوفوا درت زيت العود والزبده ودرت الفينو باش كيجي مفرك من الجناب، وكتلويه بهذه الطريقه، كتقرص وكتلوي. صافي غادي تلويهم وتخليهم يرتاحوا، عاد غتبدا فيهم في الطياب ديالهم. خليكم معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديالهم. وهنا البنات من بعد ما ارتاحوا درت في يديها شويه ديال الفينو. هانتوما كتشوفوا كدردر عليهم شويه ديال سبيسيال ماشي الفورس بالون، وكتبقى كتقرصهم بحال هكا باش كديرهم كيخمروا يرتاحوا كيخمروا. عاد كنطيبوهم، ماشي غير كنقرصوهم وكنطيبوهم، كنقرصوهم ونديروهم في شي منديل بحال هكا، شي بلاطو ولا لاطا ديالنا، وتنغطيوهم وتنخليهم حتى يطلعوا يخمروا مزيان. هانتوما كتشوفوا هي معكم الثانيه. قرصوها رقيقه البنات، ما تخليوهاش غليظه لحقاش مازال غتزيد تنفخ. وعرفتي كيجيو لذاذ البنات هاد المخمارات كيجيو فنين، تقدروا تسقيوهم حتى بالزبده والعسل تيجيو غزالين. كتشوفوا الغزاله حتى هي رماتها فوق البوطه، درتها في المقله، هي تقلبها حتى تحمر من الجوايه كاملين. ما كنخليوهاش تحمر من الجوايه بجوج في دقه، كنحمروه الجهه الاولى وكنعاودو نقلبو وكنبقاو نحمرو الجهه الاخرى. وهانتوما كتشوفوا ماما كتبقى تدورها باش كياخد كاع الملويه ديالنا، كتاخد اللون من الجنيبات كاملين، وما تخليوهاش البنات حتى تحرق. ديما تخليو داك اللون الذهبي باش كيجي المخمر ديالكم زوين وغزال. عرفتي من الداخل كيجي مفرك، كيجي بحال الملوي وهو خامر صحي، ما يضركم ما حتى شي حاجه. نتوما شوفوا لا كولور ديالو شحال زوينه وغزاله. وهذا الشكل النهائي ديالو البنات، نتمنى يعجبكم وتجربوه ان شاء الله. وهنايا غندوز معكم البنات العجينه ديال الميني باغيت ديالنا اللي تيجيو غزالين ورائعين، تيجيو فنين. هنايا البنات بديت درت معلقه ديال نيدو، غندير 2 معالق، هذه عمرتها بزاف والثانيه ما غنعمرهاش بزاف، غنديرها ممسوحه. هانتوما كتشوفوا ما عمرهاش بزاف. 2 معالق نيدو كيخلي العجينه تجي هشيشه وتتجي لذيذه في المذاق. البنات راكم عارفين النيدو شحال بنين، المذاق ديالو كيعجبنا. هنايا معلقه صغيره ديال الملحه، انا ما مولفاش بالعبار، كندير ديما عيني ميزاني، كنحاول ما امكن باش ندير معكم العبار. وهنايا معلقه ديال الهريسه صغيره على حسب الذوق، بغيتو اللي كيعجبو الحار يديرها، اللي ما كيعجبوش الحار ما يديرهاش. وهنايا معلقه ديال الخميره معجونه، وعندي 2 معالق ديال الزيت المائده، الزيت العاديه ديال الطياب. وهنا البنات من بعد ما درت كلشي غادي نزيد معلقه ديال السنيده. عارفين السنيده بانها كتخلي لنا الخبز ديالنا اي حاجه كتخليها كتضاعف الحجم ديالها وكتجي مذهبه في اللون ديالها. صافي البنات انا كملت هنايا، درت كاع المقادير ديالي، ما كنديرش شي ونخلي شي، انا كندير كلشي في دقه واحده باش نسهل على راسي وعليكم. وغادي ندير هادشي التعجين في الماكينه، غندير ليه 2 كيسان ديال العنبه ديال الماء دافئ
وهنا خليت العجينه ديالي كتخمر وجيت باش نوجد معكم الحشوه. هنايا درت الزيت العاديه، زيت المائده، درتها في المقله اللي كانت سخونه شويه، غنديرها غير تسخن شويه. نحاول نوزعها على المقله كامله. هاد المقله ما كتلصقش، زوينه، ما كتلصق، ما حتى شي حاجه، غزاله هاد المقيله فنه، كتساعد في اي حاجه. صافي هنايا البنات غنرمي البصله. من الاحسن نديروا البصله البيضاء، هي كتجي زوينه في هادشي ديال التعمار، كتجي خفيفه ولذيذه. راكم عارفين هي دغيا كتذوب، باش ما يبقاوش لينا طريفات ديال البصله هكا باينين في الحشوه ديالنا. وهنايا من بعد ما بدات البصله كتذهب لينا، كتاخذ واحد اللون اخر، بدات كتذهب، كنزيد الفلفله، ماشي نخليوها حتى تحمر، كنزيدو عليها الفلفله باش كيطيبوا بجوجهم في مره واحده، كياخذوا نفس القياس ديال الطياب. هنايا انا الناس كتعجبني الفلفله الحمراء في التعمار، ما كيعجبونيش الفلافل الاخرين. الصفراء ممكن، ما الخضراء ما كتعجبنيش بزاف في التعمار، كندير غير الحمراء، هي اللي كتعجبني، كيكون المذاق ديالها لذيذ وحلو. المهم البنات هنايا عندي الثومه بودره، نديرو قياس معلقه صغيره، وغنديرو معلقه ديال التحميره، غنديرو رشيشه ديال البزار خفيفه ماشي بزاف، والملحه على حسب الذوق، وغندير الزعتر ديال البيتزا. انا عندي ديجا كنقيه وكنطحنو باردون، كنطحنو في مولينكس وكنخليه واجد باش فاش كنبغيه كنلقاه. وغندير معلقه ديال الهريسه صغيره. صافي البنات هادو هما التوابل ديالي. غادي نقدر نزيد واحد شويه ديال الكنور ديال الدجاج، وغادي نحرك هادشي كامل، عاد نزيد عليه الكفته من بعد. البنات من بعد ما كتولي ليا بحال هكا الحشوه ديالي كتقلى، غادي نزيد ليها دابا حتى دلادان. هانتوما البنات انا كنديرهم بلايك بحال هكا، فاش كناخذ الكفته تنديرهم هكا بلايك وكنديرهم في الثلاجه. المهم انا غنفكها دابا. من بعد ما فرتت الكفته وطابت ليا شويه، كندير هنايا زيتون كحل، تيعجبني في هذه الحشوه، تيجي لذيذ، تيعطي واحد اللذه زوينه، والزيتون الخضر حتى هو. وكندير شويه ديال القزبر معدنوس، ماشي القزبر معدنوس، كنزيدو حتى هو وكنخلط كلشي. نتوما البنات كي كتشوفوا كنكورهم بحال هكا كويرات صغار، وعاد كنبدا نشكلهم. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه كيفاش كنشكلهم. تقدروا ديروها هكا بالمدلك بهذه الطريقه هذه. صافي بهكا كتكون تدلكات معكم، وكديروا البنات الحشوه عاوتاني الوسط، وكتبداو كتهزوا بحال هكا وكتقرصوا وكتهزوا وكتقرصوا، كتهزوا من الجنب بهذه الطريقه هذه. وكتقرصوها مزيان البنات باش ما يخرجش منها، باش ما تخرجش منها الحشوه بهذه الطريقه، وكتقلبوها، كتبسطوها هكا وكتجمعوا هاد الجنيبات. صافي بهكا كتكون عندكم الباكيطه ديالكم. صافي وغادي نحطها في اللاطه ديال الفران ونكمل البنات ونرجع معكم. وهنا البنات من بعد ما كملتهم كاملين وشكلتهم كيف ما وريتكم، هنايا خديت هذا الموس هذا ديال ديك لاباري اللي كنطحنوا بها القزبر، هو اللي ماضي بزاف، هو باش كنشرد. صافي. المهم بنات هنا من بعد ما شردتهم كاملين، خديت بيضه طردتها ودرت معها شويه الحليب، وهي اللي غادي ندهنهم بها بهذه الطريقه اللي كتشوفوا. وجدت البنات عندي الزريعه اللي كناكلو، وشويه ديال الزنجلان والحبه السوداء، سانوج، وحتى وحدين اخرين غنديرهم بالشوفان.
هانتوما كتشوفوا البنات صافي. كنبقى ندير بحال هكا تيعطي مذاق زوين. ديك الزراعه وهذوك شنو كنسميوهم الزرارع تيعطيونا مذاق لذيذ وغزال. هانتوما كتشوفوا من بعد ما غنديرهم كاملين غندخلهم يطيبوا ونوريهم لكم من بعد. خليكم معايا.